السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد من دروس زين اكاديمي. اليوم ان شاء الله غادي نشوف فيديو جديد في الالكترونيك، بالضبط في لا فورماسيون سور لا كارت اردوينو. هاد لا فيديو غادي يكون مهم حيت غنشوفوا واحد النوع جديد ديال لي كابتور، هما لي كابتور التراسونيك، بالضبط نوع ACSR04. هاد لو كابتور هذا فيه بليزيور تيب في الدومين ديال الاندستري، مي في الاردوينو كاين هاد التيب هذا ACSR04 هو اللي بلو يوتيليزي في الاردوينو. بون هاد الكابتور هذا est capable de mesurer la distance des objets situés de 2 cm à 4 mètres du capteur avec une précision de 3 mm. يعني هاد الكابتور هادو عنده لا بوسيبيليتي ولا يقدر يحسب لينا واحد الاوبجي الا كان ما بين 2 سنتيمتر و 4 متر. يعني الا كان فيت ليا 4 متر على لو كابتور ما غاديش يحسب، والا كان اقل من 2 سنتيمتر ما يعطينيش فالور اكزاكت. دونك لو كابتور اي كومبوزي دان ايميتور اي دان ريسيبتور. هاد الكابتور هذا كيتكون واحد الايميتور، يعني كيرسل ليا لي زلتراسونيك او الموجات فوق الصوتيه، وكيستقبل ليا لو ريسيبتور كيستقبل ليا الموجات فوق الصوتيه. لي كاركتيرستيك تكنيك دو كابتور التراسونيك، ديمونسيون ديالو سي 45 ملم x 20 ملم x 15 ملم. لا بلاج دو ميزور كيف قلنا شي 2 سنتيمتر ا 400 سنتيمتر، يعني كيف قلنا. لونغل دو ميزور افيكاس سي 15 دغري، باش تكون عندي ان بريسيزيون في لا ديستونس ولا في لي فالور وداكشي، خاص البوزيسيون ديال لو كابتور تكون مزيان. يعني عندي لارجور دامبولسيون سير لونطري دو ديكلونشمون دي ميكرو سكوند، هادي غنشوفوها ان شاء الله في لا ميثود دو ميزور. بون في لي بروش دي كونيكسيون كيف كنشوفوا هاد الكابتور عنده 4 بين، عنده الفي سي سي اللي هي المسؤوله على لاليمونطاسيون بليس 5 في او بليس 5 فولت، وعنده الجي ان دي اللي هي لا ماز داليمونطاسيون. عندنا كنشوفوا واحد دو بين اللي هما التريغ والايكو. كيف قلنا الكابتور التراسونيك عنده ليميتور والريسيبتور. دونك التريغ هو لونطري دو ديكلونشمون دو لا ميزور، هو المسؤول على ارسال الموجات فوق الصوتيه، يعني هو لو ريسبونسابل ولا هو ليميتور. والايكو هو الليميتور ولا عفوا هو لو ريسيبتور اللي كيستقبل لنا لي زلتراسونيك. بور لو برانسيپ دو فونكسيونمون كيكون عندي ان كابتور، هاد الكابتور كتكون واحد ليميتور. هاد ليميتور قلنا هو المسؤول على ارسال الموجات فوق الصوتيه، كيرسل ليا موجه فوق الصوتيه. لا فريكونس ديالها سي 40 كيلو هرتز، يعني انوديبل بور لوتر ايمان، ما كيقدرش يسمع الانسان. كتلاقى مع شي اوبستاكل، هاد الاوبستاكل لافونتاج اللي عند هاد الكابتور التراسونيك سي كو هاد الاوبستاكل يقدر يكون اي نوع، سواء ليكيد سواء ميتال، اي حاجه كيقدر يديتيكتي ليها هاد الكابتور التراسونيك. دونك كيف قلنا كتلاقى مع شي اوبستاكل اوتوماتيكمون كيرجع للريسيبتور ولا الايكو. الوغ لو رول ديال هاد الكابتور ولا الفونكسيون ديال هاد الكابتور هذا كيكالكولي لا ديوري ما بين اللحظه ديال خروج لي زلتراسونيك حتى اللحظه اللي كيرجعوا فيها لي زلتراسونيك. دونك كيحسب ليا لو طون الي اي روتور. ولكن حنا شنو كنبغيو لا ديستونس ما بين الكابتور والاوبستاكل. دونك خاصنا ان ميثود باش نكالكيلو لا ديستونس ما بين الكابتور et l'obstacle. La raison pour laquelle on sait que يعني كنعرفوا que la vitesse de son dans l'air est 340 mètres par seconde. حنا كنعرفوا باللي لي زلتراسونيك هو الصوت بطبيعة الحال، ولا فيتاس ولا سرعة الصوت في الهواء اللي هي 340 متر في الثانية. وعندنا واحد العلاقة كتقول عاوتاني لا فيتاس كتساوي لا ديستونس سيغ لو طون. دونك إلا درنا دي كالكول غتخرج لنا لو طون دو باركور كيساوي 2 fois la distance divisé par la vitesse de son اللي هي 340 متر par seconde. دونك فينالمون غادي نلقاو دي اللي هي لا ديستونس اللي كنقلبوا عليها ايغال في اللي هي 340 متر في الثانيه فوا تي اللي هي لو طون اللي كيعطيه لي لو كابتور ديفيزي بار 2. هادشي خاصنا نديروه في البروغرام باش يعطيني لا ديستونس اكزاكت. ندوزو دابا لا ميثود دو ميزور. كيف كنلاحظوا في البروش تريكر كيكون في ليطا انيسيال كيكون في ليطا زيرو، يعني حنا كنختاروا الوقت اللي بغيناه يكون في ليطا زيرو، سواء 2 ميكرو سكوند سواء 3 ميكرو سكوند. المهم حنا داك الوقت اللي اختارينا نحطوا ليه في البروغرام. حنا عندنا الحريه التامه في اننا نختاروا لا بيريود اللي كيكون فيها في ليطا زيرو، غير هو من الاحسن تكون 2 ولا 3 باش يكون داكشي بلي رابي. دونك اون فوا كدوز هذيك لا ديوري اللي حنا عطيناها ليه كيطلع ليطا هاي او ليطا واحد ليطا 1 عفوا بوندون 10 ميكرو سكوند. هذه خاصها تكون بحال ثابته، كتبقى 10 ميكرو سكوند ديما خاصنا نعطيوها 10 كيلو سكوند. الوغ اون فوا كدوز 10 ميكرو سكوند كيرجع ليطا زيرو. اون فوا كيرجع ليطا زيرو كيصيفط ليا 8 ديال لي زامبولسيون التراسونيك. الا لاحظناهم 8 ديال لي زامبولسيون حسبتهم راه كاينين 8. دونك 8 ديال لي زامبولسيون التراسونيك هنا كيجي لو رول ديال الايكو.
الوغ الايكو شنو كيدير؟ قلنا كيدير لا ريسبسيون ديال لي زلتراسونيك. هنا لو رول ديالو كيجي كيتسنى يعني لي زلتراسونيك اللي غيجيو في هذيك اللحظه. دونك لا ديوري اللي كيعطينا هي لا ديوري ما بين انتهاء ديال هذيك لي زامبيلسيون 8 حتى الوصول ديال الوصول لي زلتراسونيك للايكو. دونك هذا هو لا ديوري اللي كيعطيها ليا لي زلتراسونيك ولا الكابتور التراسونيك ACSR04. دونك دابا ندوزو للسيميلاسيون بروغراماسيون باش نفهمو اكثر ان شاء الله. ها هو اللوجيسيال ايديز ديالي. في هاد الابليكاسيون هاد السيميلاسيون غنشوفو كيفاش نقدروا نحسبوا لا ديستونس بواحد الكابتور التراسونيك اللي كنا داوين عليه، ولكن هادوك لا ديستونس فين غادي يبانوا لي ولا فين غيتافيشاو لي غادي نافيشيهم في واحد الافيشور LCD اللي كنا ديجا خدمنا به. دونك نحتاج كارت اردوينو اونو. الريشيرش راه ساهله، راك تكليكي غير دير تكليكي على بي تكتب السميه راه لا ميم شوز. نجيبو الالتراسونيك ديالي. اللي ما عندوش التراسونيك ولا ما لقاهش عنده في البيبليوتيك ديال ايزي اسمعني غير خلي لي ميساج ونقول لك كيفاش لا لاحظنا هنا لا بيبليوتيك ليكيد كريستال سي لا بيبليوتيك ديال لافيشور هادي ديجا خدمناها. هنا ديكلاغينا فين غيكونوا لي بين ديال الافيشور في 2 3 4 5 6 7. عندي كونستانت ايد تريغ بين درتها التريغ درتو في البين 12 والايكو درتو في البين 11. دونك لونغ دوراسيون هي واحد الفاريابل سميتو لونغ هي لا ديوري اللي غادي يعطيني الكابتور، ودرت واحد لا فاريابل سميتو انت اللي هي لا ديستونس اللي غتافيشا ليا في الافيشور بالسنتيمتر. في الفويد سيت اب قلنا كنديك سي لا فونكسيون دينيسياليزاسيون كنديكلاريو فيها لي سورتي لي زونطري. ديكلاريت ال LCD الريفيرونس ديال LCD سي 16x2. وديكلاريت بين مود تريك بين كيف قلنا التريك اللي هو اللي كيصيفط ليا لي زيلتراسونيك. دونك كنديكلاري اوتبوت. والبين مود الايكو اللي هو كيدير لا ريسبسيون ديال لي زيلتراسونيك ديكلاريتو كوم ان اونطري ولا كوم ان اونطري ديكلاريتو انبوت. نجي دابا الفويد لوب اللي هي لا فونكسيون ديكزيكسيون اللي كنديرو فيها لي كونديسيون. هنا شنو قلنا راه باللي حنا كنختاروا ديك ليطا انيسيال من الزيرو حتى لاش بغينا. ليطا انيسيال اللي كيكون فيها في ليطا زيرو هي ديجيتال رايت تريك بين يعني هو التريك في ليطا لاو هي ليطا زيرو بوندون دي لاي ميكرو سكوند 2 يعني بوندون 2 ميكرو سكوند. عاد غيطلع ليطا هاي بوندون دي ميكرو سكوند عاد غيرجع ليطا لاو. دونك اون فوا من هنا غيبدا يصيفط ليه دوك 8 ديال لي زامبيلسيون اللي قلنا ابري كيتسنى الرجوع ديال الالتراسونيك باش ياخذهم الايكو. دونك بور لا دوراسيون ايغال بولز ان ايكو بينت الهاي يعني هاد الدوراسيون هي ديك لا دوري اللي غادي يعطيها ليا الكابتور اللي كيحسبها ليا الكابتور. ديستونس في السنتيمتر هذاك الفاريابل اللي ديجا ديكلاريتو اللي قلت لكم غيتافيشا في الافيشور يساوي ديراسيون يعني ديك لا دوري اللي حسبها ليا الكابتور يعني ديك الكابتور اللي غيعطيها ليا بالكابتور فوا 0.034 فوا 2. علاش حيت 340 متر بار سكوند وعوضت بهاد لا فالور؟ حيت باش نحول من المتر بار سكوند للسنتيمتر بار ميكرو سكوند كندير لا جينا نكالكوليو غتخرج لنا هاد لا فالور. دونك في ال LCD بوين سيت كرسر في اللين زيرو في الكولون زيرو غتافيش ليا ديستونس مثلا نديرها هنا مثلا باغ اكزومبل نديرها مثلا هنا في 3 غتافيش ليا ديستونس. وفي ال LCD دوت سيت كرسر في واحد غتافيش ليا شحال ديال هذيك لا فالور ديال لا ديستونس وحده غتافيش السنتيمتر ديلي 500 ملي سكوند. هاد لوبيراسيون غتبقى تعاود كل نص ثانيه غيبقى يعطيني لا ديستونس ما بين الكابتور والأوبستاكل كل نص ثانيه. نجي نكوبي اللين ديالي نسيليكسيونيه ندير ليه كونترول سي
نجي الاردوينو، ندخل بروغرام فايل، كونترول في، ندير اوكي. هنا كندخل نكليك دو فوا على الالتراسونيك، خاصو واحد الفيل واحد اللين حتى هو خاصو اللي بغى اللين راه غيلقاه في الديسكريبسيون. كنجي نكليكي على التراسونيك سنسر بوين هيكس، كندخل ليه هاد كنبوزيسيوني شي بلاصه في البيرو ولا فين ما بغيت، وكندخل ليه هاد، كندير اوكي. راه غتلقاو هاد اللين غتلقاو في الديسكريبسيون.